السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو غادي نتكلموا ان شاء الله على البارامتر ديال النوم برانت زد كاتي كا 14. بالنسبة للديماراج ديال زاكاتي كتبغيو نشعلو من هنا، كتطفى من هنا، يعني من هنا كنطفيوها وكنشعلوها من هاد البوطون. دونك المرحلة الأولية اللي غادي نديرو دابا هي أننا ندخلو للبارامتر وغادي نعدلو فيه شوية. دونك في البارامتر ديالنا ليسونسيال الاولاني عندنا هو الاول الجيستيون ديال ليتيليزاتور. فهاد البارتي الاولانيه من هنا كندخلو لا ليست ديال الموظفين. دونك ندخلو على اوكي. كاين بالاول نوفيل ديال ليتيليزاتور ولا ليست ديال ليتيليزاتور. الثالثه لا فيش الستيل ديال ليتيليزاتور، يعني الستيل ديال لا ليست كيعجبون، يعني سواء ميكس ولا دوبل نورمال. دونك بالنسبه للنوفيل ديال ليتيليزاتور اوكي ونتخيل كريو ان نوفيل يوتيليزاتور. بار ديفو كيعطينا الاي دي ديال الدومين، كيعطينا واحد، هذا تيجي بار ديفو. دونك الا بغينا نغيروه يمكن لك انك تغيرو، تاخذ الاي دي شحال ما بغيتي، سواء 300 200 يعني باش ما بديتي. دونك من بعد نديرو لو نو ديال ليتيليزاتور اللي غادي ندخلوه. دونك اون سيبوزون خدينا الاي دي واحد. دونك بالنسبه لليتيليزاتور هنا البروفيل ديال ليتيليزاتور واش غيكون ليتيليزاتور سامبل، يعني بحال الموظف عادي كيكون عنده غير البوينتاج ديال لونطري والسورتي، اولا كيكون ادمين انه كيدخل للكونفيغوراسيون ديال السيستم ويعاود يكونفيغوريه. دونك انا لومبرينت فوالا انا تكريت لومبرانت واحد، ويمكن ان نزيدو نكريو لومبرانت الثانيه في حال بغينا. بالنسبه هنايا للنيميرو ديال لاكارت، يعني كارت بيومتريك، كتكون عندك لاكارت بحال هادي ديال لاكارت بيومتريك، يعني تكون الموظفين كل واحد تكون عنده لاكارت ديالو كتوضحها. ندخل اوكي. دونك لا كارت تكيات، ممكن نعطيوه لو مود باس ديالو، من بعد كدير اوكي. دونك لو مود باس تكريا فوالا اوكي. دابا عطانا الاي دي واحد، من هنا عاوتاني كتشون يعني كيعطيك يعني تعطي الاي دي الثاني وتبقى يعني تسجل الثاني والثالث الرابع، يعني على حسب لي بيرسون اللي عندك كل واحد، وبالنيميرو ديال الاي دي كتكون مرافقه مع الاسم ديالو باش ملي كيكون في لا ليست كتعرف البوينتاج ديالو شكون بيرسون شكون هو هذا الاي دي ديالو، يعني شحال خدم من ساعه. بالنسبه لا ليست تكون عندنا كامله ديال لي بيرسوناج اللي درنا لونجسترومون ديالهم في السيستم. دونك فوالا هنا كيعطينا يا اما التغيير، نقدر ندير الموديفيكاسيون ديال اي حاجه بغيت انايا، سواء في اي موديفيكاسيون، سواء كنديرو لو سيبريمي. سيبريمي هنا كيعطينا سيبريمي شنو اللي بغينا، يعني واش تحيد المود باس ولا البيومتريك، يعني لا كارت دي بيومتريك، ولا سيبريمي اي حاجه. دونك هنا نديرو لو سيبريمياتو، خلينا يعطينا سيبريمياتو اوكي. فوالا حنا سيبريمينا كلشي، ما بقى حتى شي حاجه. دونك هما الاساسيات ديال هاد السيستم. بالنسبه للريغلاج لكم هنا يمكننا نكونيكتيو هاد السيستم مع البيسي ولا مع الانترنت، يعني يقدر يكون لوكال ولا مع الانترنت. بالنسبه هنا كاين البور ديال الار جي 45 باش يمكننا نكونيكتوه مع البيسي ولا مع باش ندوزو كاع لي زانفورماسيون ديالنا من هنا لهنا للبيسي. بالنسبه هذه اللي خاصها تكون مهمه هو لا دات
يعني الشونجمون ديال لا دات خصنا نكونفيغيريو لا دات يكون اكزاكت مع لا دات ريال باش نعرفوا البيرسوناج الوقيته اللي دخل فيها والوقيته اللي خرج فيها باش ما يكونش واحد الديكالاج ما بين لا دات ديال السيستم ولا دات ريال. بالنسبه لهاد لابارتي ديال الجيستيون دو اس بي يمكننا يعني البور ديال اس بي من هنا يمكن تهز لي دوني ديالك لي دوني كاملين اللي تسجلوا ديال ليوتيليزاتور فلوغيير ديالهم ديال الطرافاي و تهزهم في اليو اس بي يعني تهزهم من السيستم لليو اس بي. فهاد لابارتي يمكن يعني نقدروا نقولوا شهر داز ديال لونجسترومون ديال لي دوني ديال لي بيرسوناج لونطري سورتي ديالو. دونك يمكن لك بغيتي ترد ميزاجور يعني ترجع عاوتاني ا0 يعني ترينيسياليزي لي دوني تحيدهم يبقى عاوتاني زيرو ولا تسوفغارديهم تخليهم ولا كتسيبريميهم. بالنسبه هنا للفو ديال السيستم 3000 عندنا زيرو عندنا 3000 ديال ليوتيليزاتور لي سي بورطابل في هاد لا ماشين هادي. وبالنسبه يعني بالنسبه للموفمون اللي دارت هاد لا ماشين يعني بالنسبه للسورسي و لونطري البوينتاج ديالهم يمكن وصل حتى ل 10000. بالنسبه لمن كيبغيو يعني ان السيستم ديالو نطفيو نبقاو باركين على هادي تيطفى.